السلام عليكم. الصبحية اليوم le 5 اكتوبر، صبحنا راهي 8:30. حنا نشربو قهوة عند كوستا، شربنا قهوة. دوك نروحو نوجدو روحنا باش نخرجو من l'hôtel على 10. هادوك شوفوا هذاك ال castel هذاك اللي هضرت لكم عليه، هاوليك ها في راس الجبل، هاوليك. très bien.